لامين الوسخ ما نازل، بدليب مطرود، راشفورد ما نازل، بدري مطرود، لامين عاد ما نازل، بدري مطرود، كاريراس حتى بيك بجيبه بجيبه بجيبه، لامين الوسخ ما نازل، بدري مطرود. لامين يامال يريد يفوز على الريال ويهدد. اطلع من جيب كاريراس وبعدين صرح. ما فرحان بالنتيجة بسبب تشابي الونسو والحكم. المفروض نغلبكم 7-8، ذليناكم وحرمناكم من التسديد على الجول. جولر هدايكم جول، شافكم ما تدورون، شافكم ما تسددون على الجول، تسديد على الجول ما عندكم، هدايكم جول جولر، ما خليناكم تسددون على الهدف. ما فرحان بالنتيجة بقد ما ذليناكم. النتيجة مو مثل ما كنتوا تتوقعون، تريدون نقول عليكم اكثر، لكن احنا وسعنا الفارق الى 5 نقاط، ولو ما الحكم وشابي الونسو شنو 8 مثل ما الباير. جولين اللي الريال وضربه جزاء ضايعة وضربه جزاء صحيحه ما دقها. مع الرأفة هاي النتيجه، الغاء جولين بالحكم، بشابي الونسو، بالجزاء الضايعه، بالجزاء المحسوبه، وخلينا الفرق 5 نقاط. انا متصدر عليك، ما غلبناك بنتيجة كبيرة بسبب شابي الونسو اللي طلع فيني وخلى كامافينجا ما غيره واللي ما عرف يتصرف وياكم. ولكم هذا فريق برشلونه، فريق الضحك، نادي الضحك مثل ما سميتكم. المفروض يشيلون 8 اليوم مثل باير، بس شابي الونسو والحكم رحموا بيكم بالغاء هدفين وضربه جزاء ضايعة وضربه جزاء ما محتسبه مع الرأفة. بس اهم شيء فزت عليك وحرمتك من التسديد على الجول. وين بيدري اللي يفتر مطرود بالمباراة ومطرود قبل لا ينزل اصلا. بلينغهام اليوم رجع بيكم جول وصنع. لامين يامال راح افوز على الريال، ما تعطوني. ولك انت اليوم طلع نفسك من جيب كاريراس اللي اشتهر بيك ببنفيكا، طلع نفسك من جيب كاريراس وبعدين صرح، صرح بالملعب مو خارج الملعب يا مرة. اليوم لقنك درس، كاريراس خلاك بجيبه، وبيدري اللي افتر مطرود قبل اللعبة وبعد اللعبه. وين بيدري؟ وين راشفورد راح يقول علينا الخامس؟ وين السادس، السابع والثامن؟ كوتينيو ما نازل، لا راشفورد ولا بيدري ولا لمين الوسخ. هذا الوسخ علاجك صابون اليوم الريال غسلوك، فهزه متصدر عليك بفارق 5 نقاط وذلك وحارمك. واذا ما شفت كورتوا، هاي صورة كورتوا، ما عدا الهدية اللي هداك اياها اردا جولر، شافك بس سدد على الجول انطاك جول. طرح ابن الدوري الاوروبي، ابن الصفر، بلعب رجع المركز الثاني، 5 نقاط على حلقك.